جيتكم بهاد la sauce اللي كتجي زوينة واكيد غتعجبكم وغتجربوها واقتصاديه. الا شفتوا الفيديو غتعجبكم بزاف la sauce مع هاد الشهير المبارك، الله يدخل علينا وعليكم بالصحة والعافيه. جيتكم بهاد la sauce زوينة واقتصاديه، اكيد غتعجبكم وجربوها، غتصلح لكم لكل شهيواتكم الرمضانيه. ويمكن لكم تحتفظوا بها في ال congélateur في les boîtes، وكتبقى مده طويله. لاي حاجة احتاجيتوها تلقاها موجوده. عندنا هنا قشور د اللي جمعناهم، عندنا هنا شوية د صغيرة وواحد المطيشه، غنزيدو معاه واحد دريس ديال الثومه غير واحد، وغنضيفو فلفله حمراء مقطعه هكا طريفات، وغنضيفو شوية ديال الماء باش طيب الفلفله. صافي، وغنديرو كلشي على النار حتى طيب، لان المطيشه راه غتطلق الماء ديالها. غنخليوها على نار مهيله كطيب. غنضيفو واحد ورقة سيدنا موسى نغطيوها ونخليوها طيب على نار مهيله باش المطيشه تطلق الماء ديالها. صافي، la sauce طابت، غنحيد لها هاد ورقة سيدنا موسى وغنطحنوها. صافي، طحناها، دابا غنصفيوها. من الاحسن نصفيوها باش كتجينا مزيانه. هذا هو الشكل النهائي ديال la sauce ديالنا، كتجي زوينة، يمكن لكم تحتفظوا بها في ال congélateur في طويسات وتبقى لكم الشهر كامل.